الو، من معي؟ القائد ابو مجعص الشيشاني. السلام عليكم سيدي، لدي لك اخبار لا تسر ابدا، فان الجيش اللبناني قد داهم مخيم النور وحوله الى مخيم الظلام، واطبق علينا كل المنافذ وصادر اسلحتنا، ومجاهدينا يفجرون انفسهم من دون اصابات تذكر، ولكن حسبهم حور العين وجنات النعيم. نعم، نستمر بالجهاد بمن بقي. لا حبيبي ما حزرت، لا رح يستمر الجهاد ولا رواد، هودي جيراننا بالبناية، وحياتك على الرخيص يا ابو مشاي باصبع انه مش رح تقدروا تعملوا شيء بوجود جيشنا المغوار، واذا ما متوا على ايده رح تموتوا هالمرة من الخوف فقع. سمعت؟ هيدا اول واحد. يلا جاي دوركم واحد ورا الثاني. مين معي؟ مين معي؟ مع نبيل عساف.